طيب تتوقعوا مين اجمد، الفرايد تشيكن المصري ولا الفرايد تشيكن الاردني ولا الفرايد تشيكن السوري؟ يلا بينا نشوف. خلينا نبدا اول حاجه بحبيبنا وهو الفرايد تشيكن المصري. والغريبه يا جدعان ان هو ارخص واحد فيهم، يعني احنا في اسعار هنا غريبه. وطبعا وجبه البركه معروفه بيجي معاها العيش الطري بتاعهم مع توميه وكولسلو و2 كاتشب، مع اهم حاجه وهي الوجبه نفسها. بس ده كده يا جدعان الشكل بتاعها عباره عن صدر وورك مع جناح ودبوسه وبطاطس كتير، واللسه دي كلها سعرها 240 جنيه. يلا بينا نشوف نضافه الفراخ من القلب. والله نضيفه، التتبيله واصله للقلب بشكل كويس. فراخ نضيفه قوي من القلب الصراحه، التتبيله بتاعتها تحفه. فتعالوا نخش على اغلى مطعم فيهم، والمطعم ده انا اول مره اجربه. بيقولوا ان هو مطعم اردني واسمه مشهور دجاج. في هنا علبه الثانيه الثالثه، ومعانا هنا كولسلو وكاتشب مع عيش شبه بتاع السندوتشات بس على اصغر. وانا مش عارف ليه حاسس ان انا شامم ريحه غريبه. الفراخ نفسها لونها اغمق، بس ده كده الصدر الحجم بتاعه عملاق، يعني تقريبا اكبر من البركه. ومعانا دبوس مع فخدين ومفيش جناحات في الوجبه دي. والوجبه دي يا جدعان سعرها 360 جنيه. انا مستني حاجه طعمها خرافي على السعر ده. تعالوا كده نشوف الصدر. التتبيله واصله للقلب بشكل كويس والفراخ نضيفه، بس الريحه ما اعرفش ليه مضايقاني. حلو، بيقرمش، طعمه مختلف شويتين عن البركه الصراحه، تحس ان هو فيه بهارات زياده. حتى بصوا الدارك ميت نضيف من القلب، فهو تجربه جديده ومختلفه. حاسس ان انا لو كنت اكلته في المكان كنت هبقى مبسوط اكتر من كده، بس هو التتبيله بتاعته دي تهف عليا، والكولسلو بتاعته حلوه قوي. يلا بينا بقى على المطعم السوري. وهنا النص فرخه سعرها 290 جنيه. وهنا بقى كرم السوريين يظهر لان مدينا 2 عيش في كولسلو وتوميه وتوميه حراقه مع كاتشبهايه واحده. ايه ده في صوص كمان وكاتشب كمان. ويلا بينا على الوجبه نفسها. ايه ده، ايه الاحجام دي يا جدعان؟ بصوا البطاطسيه نفسها تخينه ملحمه، طعمها سوري جدا، اللي بتبقى محشيه في قلب سندوتشات الشاورما. يا نهار ابيض على الاحجام. بصوا ده كده صدر وورك. بصوا الجناح الحجم بتاعهم عادي. نشوف نظافه الفراخ من القلب. ايه ده، مطاعم السوري اتطورت في الفرايد تشيكن كده امتى؟ الفراخ حلوه الصراحه. بصوا التتبيله في القلب عامله ازاي، حراقه قوي احيه. بريدنج جامد، بس تجربتها سوري كده، تحس ان انت بتاكل شاورما. فانتوا قولوا لي في الكومنتات انهي بلد من الثلاثه يستحق ان هو يكسب.